غزوة أحد، السنة الثالثة للهجرة. ولما كان انتصار المسلمين في غزوة بدر لطمة قاسية لقريش، فقد أبت إلا أن ترد اعتبارها وتثأر لكرامتها، فخططت لمعركة ثأرية. فاتفق كبراؤها على وقف ثمن القافلة التي نجت قبل موقعة بدر لتجهيز جيش الانتقام، واتصلوا بحلفائهم من القبائل المجاورة ومن الأحابيش، وخرجت نساؤهم في مؤخرة الجيش لحثهم على القتال. وإذا كان الكفار قد خرجوا وأمامهم هدف واحد هو الثأر والانتقام، فإن المسلمين قد أصابهم التردد بين خروجهم لملاقاة الأعداء خارج المدينة أو عدم الخروج والدفاع عن وجودهم داخل المدينة. وكان الرسول صلى الله عليه وسلم يميل إلى عدم الخروج، إلا أنه مال في النهاية إلى رأي الشباب المتحمس لملاقاة العدو خارج المدينة، وخرج الرسول صلى الله عليه وسلم في 1000 من المجاهدين، ثم رجع عنهم 300 من المنافقين الذين تعللوا بأن الرسول صلى الله عليه وسلم أخذ برأي الشباب وترك رأي ذوي الخبرة من أصحابه. وكادت قبيلتان من الأنصار أن تأخذا برأي المنافقين، إلا أنهم اشتركوا في المعركة. وهكذا كان موقف المسلمين إزاء هذه الحرب شبيها بموقف أعدائهم في غزوة بدر، حيث بدا عند البعض التردد وعدم التحمس. والتقى الجيشان عند جبل أحد يوم السبت 15 من شوال من السنة الثالثة للهجرة، وكان عدد المسلمين 700 بينما كان عدد المشركين 3000. فانتصر المسلمون في أول الأمر، ووجد المسلمون أنفسهم أمام غنائم مغرية، فحدثت مخالفة خطيرة، حيث نزل الرماة المكلفون بحماية ظهر المسلمين من فوق الجبل، وكان الرسول صلى الله عليه وسلم قد أعطاهم أوامر صارمة بعدم ترك هذا المكان مهما كانت النتيجة. فانتهز هذه الفرصة جماعة من المشركين بقيادة خالد بن الوليد، وكان آنذاك لا يزال مشركا، وهاجموا المسلمين من الخلف وأمطروهم بالنبال، فاختلت صفوف المسلمين، واستشهد عدد كبير منهم يقدر ب70 شهيدا، وأصيب الرسول صلى الله عليه وسلم في وجهه ورباعيته. ولم يكن فشل المسلمين في هذه المعركة هزيمة بالمعنى المعروف، إذ لم يخسروا أرضا، ولم تجبرهم على ترك عقيدتهم وتغيير موقفهم، بل خرج المسلمون منها أقوى عزيمة وأشد إيمانا، ولم يفقدوا الثقة في أنفسهم، بل إن أعداءهم مع انتصارهم هم الذين كانوا يتهيبونهم، بدليل أن الرسول صلى الله عليه وسلم خرج بالمسلمين الذين حضروا أحدا في اليوم التالي للمعركة لمطاردة العدو وتأمين المدينة، حتى بلغ حمراء الأسد، وأقام بها 3 أيام، وعلم المشركون بوجودهم، فلم يجرؤوا على العودة لقتالهم. ثم إن المسلمين استمروا في إرسال السرايا لتأديب القبائل المتمردة والطامعة، ومنها غزوة ذات الرقاع، وغزوة بدر الآخرة، وغزوة دومة الجندل، وكان المسلمون يعودون منتصرين، ومنها سرية إلى بني أسد كانت بعد موقعة أحد بشهرين. وهذا يدل على أن نتيجة موقعة أحد لم يكن لها تأثير في قوة المسلمين وفي دولتهم الناشئة، فلم يساورهم الشك في قوتهم، ولم يرهبوا جانب عدوهم. أعزائنا المتابعين، كنا في رحاب غزوة أحد، وهي أحد الغزوات المهمة التي خاضها المسلمون في بداية الدعوة. إن أعجبكم المحتوى نرجو الاشتراك وتفعيل زر الجرس ودعم القناة. دمتم في أمان الله.